ابوي خلي يولي، هو علي خلي يولي، والله مو عليك حرام. زين خوش، هسه انا مواليد 81. okay متفقين؟ من 81 ل 93. حتى لو عايفكم. دخلنا خدمك. هسه انت قلتي لي اختي، ان شاء الله اختي. من 81 ل 93 وهيك يسوي لك وبالشارع شو تسوين؟ واحنا ثلاثة زلم، والله العظيم لو اشوفك صوره اخوي اللي لا مخبل. تقل لهما افا ولا تنهرهما. لا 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 لا. مهما يكون، الله قال لا. مهما لا. يكون. لا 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 لا، هاي انت تقولين، وغير تدرين انا من اشوف التعليقات على الابو شو يصير بيه؟ على الابو. زين هسه اذا شافك والدك شنو حيكون شعوره وانت تتجاوز عليه؟ والله هنياله اذا يشوفني، هنياله بلكت الله ويشوفني علي، وغير كنا نلاقيه 15 سنة ما يعرفني وين الله صاير، وين انا، وين صاير انا، وين انا صاير، وين انا، وين انا زلمة. شوف.